فيصل أباد، عاصمة الزراعة في باكستان. هنا يقف المزارعون البسطاء بلا حيلة في مواجهة تغير المناخ، حيث تسببت الفيضانات الناتجة عن تغير المناخ عام 2022 في خسائر قدرت ب 12 مليار دولار في القطاع الزراعي. لقد تسببت التغيرات المناخية في خسائر بالمحاصيل واحترنا فيما نفعل، لذلك لجأت إلى شركة سوي التي أرشدتني في استخدام البذور والسماد وتحسنت النتائج، وزاد إنتاجنا من الأرز بنسبة 20% هذا الموسم. سوي مؤسسة باكستانية نشأت بهدف تدارك تأثيرات المناخ على قطاع الزراعة والمزارعين. تقدم حلولاً لمساعدة المزارعين على التعامل مع تأثيرات التغير المناخي واتباع النظم الزراعية الحديثة. ما نركز عليه هو تعليم المزارعين الممارسات الفضلى في التقنيات الزراعية الصديقة للبيئة، كاستخدام السماد الصحيح لكل محصول بالنسبة الموصى بها والتوقيت المناسب لتجنب الهدر، ونحن نحقق زيادة إنتاج تتراوح بين 15 و20%. بالتعاون مع مبادرة الابتكار الزراعي للمناخ التي أطلقتها دولة الإمارات بالشراكة مع الولايات المتحدة، طورت شركة سوي تطبيقاً عبر الهاتف يوصل التوصيات والاستشارات للمزارعين إلى جانب صور أقمار صناعية عن أراضيهم وصحة التربة والمحصول فيها. لقد قدمت لنا مبادرة الابتكار الزراعي من أجل المناخ المساعدة المالية والاستشارية والتكنولوجية لخدمة المزارعين في باكستان، ونحن نأمل في توسيع وصولنا إلى شريحة أكبر من خلال هذه الشراكة. في الميدان يتوجه مستشارو سوي للمزارعين لتشخيص المشكلات التي تواجه محاصيلهم وتعليم المزارعين استخدام تطبيق سوي الذي يقدم توصيات لكل مزرعة حسب احتياجاتها باللغة المحلية. تساعدنا شركة سوي على اختيار البذور وتقييم التربة واستعمال الأسمدة وطرق الري، وبعد اتباع إرشاداتهم تحسن إنتاج محاصيلنا بنسبة 15% في كل محصول. وتقدم شركة سوي خدماتها بشكل مباشر لقرابة 5000 مزارع إلى جانب عشرات الآلاف ممن يحصلون على التوعية الزراعية بأشكال مختلفة.